يلا ابويا، ترجع لنا بالسلامة ان شاء الله. ابويا، دير بالك على البيت، على المزرعه، على خواتك. يا ابويا تدلل، عندك رجال. لا تقول لامك ابوي راح يسوي عمليه، تظل قلقانة عليه. ابويا لا تخاف، بظهرك الرجال. يلا ابويا، عافية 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 بني، عافية. الله وياك ابو ضاوي، الله وياك. وياك حجي، الله وياك. اقول لك ابوك يشاورك. ابوي عنده رفيج راح يشوفه ويجي. هلا ابويا، نورت بيتك، تفضل. هاي يا وليدي، بشر، مثل ما وصيتك؟ اي ابويا، مثل ما وصيتني، كل شيء ما صار، بس خشبة الكرك انكسرت. خشبة الكرك؟ شلون انكسرت ابويا؟ ابويا جاي ادفن بالكلب وانكسرت. تدفن الكلب؟ ليش، هو الكلب مات؟ ابويا جواميس شردن وداسن على الكلب وكتلنا. يا ابويا جواميس شردن، وليش شردن يا ابويا؟ ابويا غير اختي قامت تدخن جقار وذبت جقار بالبو، احترقنا والمزرعه كلها راحت. يا ابويا البستان احترق واختك قامت تدخن جقاير، سوده بوجهك. يا ابويا بشره، كل احنا قمنا ندخن من ماتت امي. امك ماتت؟ خوش رجال معتمد عليه. يا ابويا.